بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير جميعا وفي أتم صحة وأحسن حال. النهاردة كده إن شاء الله رايحين نصور مع بعض في مشتل. هروح كده اشتري كده كام حاجة إن شاء الله أحطهم قدام باب الشقة عشان تعمل بهجة كده في المكان. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك واشتراك للقناة عشان بإذن الله قناتي تكبر بيكم. جود السجود النهاردة لابسين فساتين ليلى مراد وفاتن حمامة ومظبطين نفسهم كده لليوم ده. المهم بصوا بقى المكان ده روعة، يعني راحة نفسية فوق ما تتخيلوا بصراحة. عامة يعني منظر الورود طبعا مريح نفسيا لكل الناس. السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. بصوا أول حاجة كده ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان بإذن الله كده قناتي تكبر بيكم. سلام عليكم يا جودي، تعالي انت ساجدة. صباح الخير. صباح الخير طيب. رمضان كريم. رمضان كريم. رمضان كريم. رمضان مشي. رمضان كريم. يا جودي أنا اللي هنقي لك الورد. ماشي. بصوا ما شاء الله منظر المانجا الخضراء على الشجر تحفة. أنا بحب المانجا الخضراء جدا، أكيد طبعا في ناس كتير زيي. بصوا هاخد الزهرية دي اسمها السجادة، دي هاخدها ان شاء الله كده احطها قدام باب الشقة. دي بتبقى محتاجة يعني محتاجة اغلب اليوم ظل، فباب يعني قدام باب الشقة بيبقى اغلب اليوم في ظل يعني من الشمس كتير. ماما عجباني اللي هي النخلة دي اللي شبه النخلة دي، حلوة خالص. في مرة تانية ان شاء الله هبقى اخدها. ماما ينفع أقول لك على حاجة؟ قول يا ماما. مش أنا قلت لك دي أحلى؟ ايه؟ مش أنا قلت لك دي أحلى؟ دي هاخدها برضو. دي اسمها زرار الست، هاخدها يا جودي عشان خاطرك. شكلها حلو خالص، قال لي ده نوع من انواع الصبار. حلو خالص. ودي مش عارفه تقريبا اسمها وينكا، هساله دلوقتي على اسمها. حلوه خالص، كانت عندي زمان. ان شاء الله برضو هاخد منيها وهشوف برضو عنده فله ولا ايه. وهناك في شويه ورود حلوين. هشوف النهارده، انا هاخد النهارده حاجات بسيطه كده يعني كل شويه ان شاء الله عشان اعرف برضو اعتني بيهم. كل فتره كده اجيب حاجه مختلفه عشان ما اجيبش كميه كبيره ما اقدرش اعتني بيها وتموت. لازم طبعا السطوح يتظبط عشان خاطر العصافير والطيور، كل ما بجيب حاجه بياكلوها. خد يا ساجده. ايه؟ رمضان كريم. رمضان مشي يا جدو قلت لك. كل سنة وانت طيب. ماما رمضان كريم. دي بقى زهرة صباح الخير. قال لي الزهرة دي اللي بتطلع الوردة بتاعتها لونها أبيض مش أحمر، فهاخد منها فرع زي كده. وهو أصلا صباح الخير حلو خالص في التكاثر، يعني بيتكاثر بسرعة، فهاخد منها إن شاء الله. وعندي طرف البيت أو زي تربة كده يعني هحطها فيها. وإن شاء الله برضو هجيب الوينكة دي، كانت عندي زمان وأنا طفلة، كانت حلوة خالص، فإن شاء الله هاخد منها برضو. في شوية زهور حلوين. فزي ما قلت لكم طبعا يعني هاخد كام حاجه، مش هاخد حاجات كتير، وكل مره باذن الله اجيب حاجات تاني. والفله دي برضو ابو جودي قال لي حلوه خالص، يعني مطلعه فل كتير ما شاء الله. برضو ان شاء الله هاخدها. وبكده نكون وصلنا لاخر الفيديو. فيديو النهارده كده بسيط وسريع، يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.